والله غير نقول لك حاجة، راني نربحكم غير بالغلقه تاع انا شغل تاعنا. انت ولا غير قال لك غلقوا كلش، والله تفكرتها. راك تحكي على les chaînes sport. المفيد الدعوة هنا solide. ال problème قال لك باللي الروز، الشيكولا، الدواء، الكاطو ما يزيدوش يدخلوا. ايوا سما حنايا حاجة اللي ما تجيناش ماشي صعيبة علينا، نروحوا نجيبوها. ما كاش قد كي تلعب لهنا، على بالك باللي كي تروح تلعب برا على بالك بلي صعيبة. التاريخ يقول سياسيا وحتى في بلادهم وكذلك على الصعيد الدولي، نعم، وحتى في الامم المتحدة ربحنا. هنا كيما راكم تشوفوا فيا نروح نقابل العدو هيه ونرجع نجيب السلعة ونحاربوا من هنا. انت تحارب العدو وتجيب bien sûr نحاربوا. تفكروا في الحرب. تاخذ راي دراهم ال pension تاعك كلهم هنا في البلاد، ما تروحش تصرفهم عند العديان. يعطيك الصحة. وكما يقول المثل، ناكل تراب بلادي وما ناكلش الشيكولا تاع العديان. اي نعم، ونزيد ناكل حتى الحشيش. حشيش حشيش نتوما ديروه في السطاد قبل ومن بعد حوسوا تاكلوه. العب العب. سبحان الله. هاي لاسيس. واش راك واجد؟ واش ريكي ça va les hommes لاباس؟ لا غير خلويه. او انا joué avec دوليك، c'est un très grand joueur شريكي، حاجة كبيرة هذاك تشوف فيها، c'est un artiste كيف يلعب برجليه، كيف يلعب براسو، كيف يلعب صدرو، un très grand joueur. ديروا هذيك تاع زويج. اوه ديدي شو شريكي هذا شغل دينيسون. تقعد شحال قديم. كيف راني قديم قاعد بيا انت شريكي، نعرف مليح بالونا ويضحك شريكي، على بال واش كاين خفه ورشاقه. شوف كاينه حاجة باش تفهموا على العطا، دوك هو الى ماركا بيت 200,000 راك معايا، ولا لحقكم la finale نرونجيهم مع 10 ملايين. هذا العط يعرف يدير غير هكذا 10 ملايين. حنا كنا نربحوا وكانوا يدونا colonie de vacances. راح داك نعطيك نصرفك تقعد بيا انت. انا نقول لك سيدي يماركي ودا تقول لي colonie vacances، واش بيك هبلت؟ هاي روح امشي امشي نديماري. نتوما vous êtes des minables يوسف. Ce quartier-là c'est un quartier minable. Moi je vais te ramener le plus haut possible. Mais شنو suis-moi, vas-y, contrôle-la, contrôle-la, hop. Hop, regarde comme c'est comme je suis vif, j'étais un très bon joueur moi. Dommage que j'ai pas continué, j'avais une blessure au genou. C'est pour ça que j'ai pas continué. Allez, vas-y, je te donne une chose. Quand tu marques un but, tu vas réagir comme un supporter. Tu vas danser comme ça. Comme ça, non, vas-y, refais-la. جاك ربي. اقعدي اقعدي واحكي لي، قولي لي برك حاجة. رانا في البداية هكذا، كاش ما تشرميله مليحة، كاش ما مرمطيها bien، ماشي كيما هاد الايام. غير profitez مادامنا في البداية تاع سيدنا رمضان، خاطر غير نوصلوا للنص نديرو préparation تاع ال retour، نولوا للعوايد يا والسباغيتي وما اشتقاتو. فيل الله ولا فيلك، اول رمضان تبدا لي بهضره كيما هذه يا لطيف تقولك بومه. déjà وراهم الاولاد ما يفطروش. مريم راهي تعس في الحريره وولدك راه يصلي. هذيك مكسرة اليدين تستناها انت تعس لك الحريره، شغل حطيتي لنا بالقروي في la défense، هاي كيف كيف. واش قلتي لي على الطفل؟ كيما سمعت راه يصلي رمضان، ربي تاب عليه الحمد لله يا رب. الطفل يصلي، الطفل راكب على شعره، هاتي شد برك. كيفاش؟ امو كاني مانيش نشوف فيها واش دايما الله وانا ما على باليش. ها حي على امي مسكينه. واش بها؟ من الصباح وهي شاده نيفها وتبكي. علاه؟ تفكرت المرحوم. ها على بالك هذا رمضان الاول بلا بويا. ان شاء الله يكون التالي. ها؟ غاضتني غاضتني شقت لي قلبي. واش كاين؟ مازال ما اذنش. البيضة mon amour، البيضة mon amour، نيا بلا سحور وياي، سامحي لي البيضة آي، سامحي لي الزرقاء. واش رايك صاحبي؟ ساي خو زواني bien sûr. كيف خلوينا اخو على بالك. Oui. Oh là là ça fait plaisir. حراق راني nostalgie شوية فاهم. على بالي خو انا surtout كي نسمع هاد la chanson اللي كتبتها له يا خو الله يرحمه. على بالك انا les chansons اللي كتبتهم كاع jamais نساهم يا خو. هكذا؟ 8 ans وانا نكتب خو. ما خصني حاجة خو. حبابك فهمني حاجة، شنو؟ ال CV تاعك شحال معمر؟ درت كلش الغالب خو، انا الراي من بكري نكتب. هكذا؟ راه نكتب ملي كنت 2 3 ans بديت نكتب بالراي يا خو. Ça fait plaisir، ça fait plaisir. ايه بصح الراي ماشي لا نشوفه في التلفزيون تاع ولاد الحومه هكذا تكتب لهم دير فيهم لا plaisir. لا حبيبي، les plus grands succès تاع الراي هكذا. نشوفهم في اليوتيوب كاع توا يا حبيبي. هذيك la chanson تاع قال لها مخك USB وانا قلبي disque dur تاعي خو. هكذا. Bien sûr حبيبي، هذاك اللي قالها زوجتك par amitié ديك تاعي حبيبي. مش jaune، ميشو jaune اللي شوشة يعيطوا له. الصفراء، c'est ça. ايه شوشه الصفراء هذيك اللي كتبت له la chanson هذيك تاع تلاقينا في ال port وقلبي كي الزعرور يا خو. La grande كبير شنو؟ نسيت الحاجه. وينو؟ الدراهم كش ما تجيب؟ انا اخو انا ما نحبش الدراهم، نقول لهم شغل كي خرج الانسان سيدي يرمينا بكلمه ولا زوج، هذاك التبرح اللي موالفين يقولوه، وهذه في خاطر عبد الحق بارولي وصاحب صاحبه المزرتي. عليك خو، عليك خو. ترارا تاعي خو. وصلتها لك. ترارا تاعو مامي بعد كملتها انت انا. Comme si je n'existais pas. Oui غولمان وليد عمي كان يتلاقى معاه في ال restaurant، عنده restaurant في فرنسا، يموت على الطعام. انا هكذا. قلت له comme si je n'existais pas خو. واش رايك في هذه؟ هذه I'm walking away for troubles in my life. I'm walking away. Oh, find a better day. تعرف شكون هذا؟ كريك دافيد bien sûr. لا تسمع؟ لا، هذه ماشي تاعي خو، هذه تاع راب حاسمه سرقالو خو. هكذا؟ عقلتها direct، première note عقلتها خو.